هاي الرسالة وجت لك. صدق تحكي انت؟ رسالة لازم توصل. الله كريم. ايش حسيت بالرساله؟ شو ما حسيت؟ هسه اني امي اذا تقول لي اقتل روحك اقتل روحي. أوه. اي والله. امي هاي تعرف شنو امي؟ من بعد الله. ليش بعض العراقيين شال امه وذبها بالشارع؟ هذا ما عنده لا غيره ولا شرف. ومع الاسف عايش. فضل اسم مرته، مرته اللي ما تريد امه. مرتي شنو؟ باكر اخذ 1000 وحده. بس منين تجيب ام؟ تقدر تجيب ام انت هسه؟ ما. يلا، لو تقدر تجيب اخ، لو صح لو غلط؟ انت تمرض تصير قريب عليها؟ شنو اصير قريب علي؟ انام يم رجلها. والله مثل الطفل. كفيلك الله. شو يدور بينكم؟ لو عندها حليب اشرب من عندها بعد. هي لا تسولف، امي لا تسولف. امي يقطع لا تسولف بعد. شلون ولدك وياك؟ مثل ما اني حنين على امي هم حنان علي. اي طبعا. تحس كما تدين. احنا اليوم واحدنا مثل الفلاح، اذا تزرع طماطه تحصد بتيته؟ لا ما ايش راح تحصد؟ خلاص انتهى الموضوع. ابوك شلون؟ ابويا خير وبركة، ابويا سند لي. ما في يوم وقعت بضيج وما وقف لي. عندك اخوان؟ عندي 5. زينين؟ نعمه. نعمه لو زينين؟ خير وبركة. شنو سبب هاي الحنيه بيناتكم؟ الاب والام الاساس. هم اللي قربوا. طبعا. انت اليوم اذا تبني بيت والاساس مالته تعبان راح يوقع. صحيح. بس اذا اساسه زين راح يظل وياك العمر كله. قلت له ابو من؟ ابو حسين. ابو حسين. طبعا عجبني اللقاء وياك، الله بدور يشارك. لك انت. وانا طيب. احب هاي الزلم. بدور لعيونك. ربي يسلمك.